السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم الثلاثاء 14/5/2024 بحمد الله وفضله. نقوم اليوم في حملة مداد الخير بطبخ وتجهيز الوجبات لتقديمها للنازحين عندنا في رفح وفي خان يونس، وذلك بتبرع كريم من مؤسسة براستكس. ثانك يو براستكس، جزاكم الله عنا وعن فقراء غزة خير الجزاء. كتب الله لكم الأجر أجزله وأتمه وأوفاه، اللهم آمين آمين. في رحاب الله تنهمر السعادة في الصدور. زد من الرحمن قربا كي يعانقك السرور. علق الروح بربك واملأ الأرجاء نور. كل من طاع الإله يذوب في أحلى شعور. في رحاب الله تنهمر السعادة في الصدور. زد من الرحمن قربا كي يعانقك السرور. علق الروح بربك واملأ الأرجاء نور.